السلام عليكم. كي دايرين الاخوان الاخوات؟ كلشي بخير، نتمنى كلشي يكون مزيان. بالنسبه ان شاء الله اليوم راه هاد الدرس هذا غادي نشرحو هاد السيت هذا. هاد السيت عمله الكتروبان. هاد العمله كما كتشوفوا دابا رخيصه، دايره 0.2، وان شاء الله من هنا لواحد في هاد الشهر الجاي، واحد كما كتشوفوا واحد في هاد الشهر هذا نوفمبر، غتولي ان شاء الله دايره $1. كما كتشوفوا هاد العملة زوينة. ان شاء الله غادي يدخل المنصة في واحد في هاد الشهر، وغادي يدخل $1. ودابا دايرة 0.2، باللي غادي يكونوا فيها ارباح زوينة. تقدر تطلع على $1 باللي غادي يدخلوا المنصة $1، باللي تقدر تولي $10 $20 $30. نتمنوا تفوت ان شاء الله $10. اللي بغى يتسجل ان شاء الله غادي يلقى الرابط تحت الفيديو. اول حاجه كدير كتكليكيو على هذاك الرابط، كديروا هنا الايميل ديالكم، كدير هنايا مود باس، تعاود هنا مود باس. وبالنسبه لهذا الريفيرال غادي يخرج لكم هذا الكود ديالي انا، اللي بغى يدخل معايا مرحبا به، غادي يخرج لكم هذا الكود. من تكليكيو على الرابط تاكدوا من هذا الكود هذا 92.5 BF7. غتكليكيو هنايا، كما انا راني مسجل غادي ندخل الموقع. نتسناو يتحل الموقع. غادي ان شاء الله نستثمروا بالبيتكوين، غادي نديرو استثمار مباشرة باش تشوفوا اللي بغا يستثمر. بالنسبة بحال هاد الفرص ما كيتعوضوش، هاد الفرص هي اللي فيهم كيكونوا ربح، لحقاش هاد العملة كتكون بواحد الثمن منخفض بزاف، وفي اي لحظة تقدر باللي من غادي تدخل المنصة تدخل $1. مثلا كانت عندك مثلا عندك $100، شريت $100، غتولي لك $100 تولي لك $1000. $1000 مزيانة. استثمرت $200 تولي لك $2000. هادشي إلا بقات هي $1. مثلا إلا استثمرت $100 والعملة طلعت $10 ولا تباع $10، راه هي $10000. $10000 بالدرهم تقريبا 10 المليون. باللي العملة فيها استثمار زوين. نعاودو ندخلو. انترنت راه عندنا ايانا شويه، كما كتشوفوا لا كونيكسيون. كما كتشوفوا هو دخلنا للموقع. هذا هو الموقع. كما كتشوفوا 0 بالبيتكوين، 0 اثريوم، ما عندنا حتى مازال ما عندنا حتى عملة منها. كما كتشوفوا كتقدر تستثمر بالاثريوم، بالبيتكوين، بالدولار، بالاورو. كما كتشوفوا كاع انا كنفضل الاستثمار بالبيتكوين. كتكليكي هنا على بيتكوين. هنا نشوفوا شحال عندنا في نحلو بلوكسين ديالنا باش نشوفو شحال عندنا باش نديرو الاستثمار ديالنا. كما كتشوفوا بعدا هنايا غادي نقولكم كاينين واحد العروض، هادو كاع فاتونا ما استثمرناش من الاول. كانت 50% كيعطيوك 50% بونيس، 40% بونيس. كما كتشوفوا من 12 حتى 18 باقا واحد 4 ايام
أقارب الأيام كاين بونيس نتاع 10%. 10%. إلا استثمرتو قبل 18 في هاد الشهر كيعطيوك 10%. من بعد صافي كيولي لي بونيس 0%. زيرو. كما كتشوفو عندنا هنا واحد 190 دولار. حنا غادي نستثمرو 180 تقريبا. غادي نديرو هنايا 180 دولار، تعطينا 0.32. كوبيها. غادي نجيو هنا ونكوبيها هنا. كما غادي تشوفو كتعطينا 19907 من العملة. ها هي. غادي نديرو باي. كما كتشوفو كيعطيوك ادريس. هاهي الادريس، كتشدها كتكوبيها كتمشي للبلوكشين. كدير الادريس هنايا، كتكوبي هداك المبلغ بالبيتكوين هكذا، تجي لهنايا تكوبيه بالبيتكوين. كما كتشوفو هي هاديك 180. نديرو كونتيني. كونتيني. كما كتشوفو رحنا صيفطناها دابا. ها هي. كنتسناو الكونفيرماسيون باش توصل. غادي نتسناو الكونفيرماسيون باش تكونفيرما. كي تكونفيرما غادي تبان عندنا هنايا. غادي يعطينا هنايا هاد 19907. غادي يعطيوها لنا هنايا. نتسناو واحد شويه. كيما غادي نتسناو واحد شويه صراحه كما غادي نتسناو كاين واحد الصديق ديالي حتى هو غادي نستثمرلو. بالبيتكوين. هو غادي نستثمرلو 200 دولار. نمشيو لبولونيكس كما تشوفو هنايا. غادي نديرو الويدرا. غادي نديرو كما كتشوفو. غادي كتكوبي هاد لادريس نحطوها هنايا. تاع اللي عنده الفلوس في البولونيكس كما كديرو الويدرا كتجي هنا كتكوبي هنايا. كنشوفو واش هي هاديك الادريس. هي كما كتشوفو هي هادي. كنشدو هادي بالبيتكوين. كتجي لهنايا كتحط هاد المبلغ هنا. غير واحد الحاجه هنا في البولونيك خصك كتزيد لهاد لي فري نتاع بولونيكس كتزيدها على هداك الثمن. مثلا كتشوف 1 2 3 1 2 3 كتزيد هنا 1 على حسب لي فري. ها هي كما كتشوفوا بلاتي هي هذيك هنا. دير الويدرا كما كتشوفوا قالوا لي روح للايميل ديالك كتلقى كود نتاع كونفيرماسيون تاع السحب. ها هو وصلنا. غادي نكليكي على هاد كونفيرماسيون نديرو يس. كما كتشوفوا صافي مبلغ خرج. كما كتشوفوا صافي تنقصات لنا. نرجعوا للكونت ديالنا حنا نشوفوا واش وصلات.
كما كتشوفوا هي وصلتنا، ها هي 19907 وصلت. ها هي 0.32 بالبيتكوين. كما كتشوف هاد 10% بونيس بقات لها 3 أيام و11 ساعة. نتمنوا تاخدوا الفرصة وتستثمروا في أقرب وقت باش تربحوا هاد 10% بونيس. كما ان شاء الله كما غادي تلقوا ان شاء الله السحب، وغادي ان شاء الله تكون تدخل المنصه، غادي نوليو نديرو فيديو اخر كيف ديروا تسحبوا. السحب ديالها كي غادي يكون. نتمنى تستمروا في هذه العمله لحقاش راه هذه والله الا فرصه ما كتعوضش وما غاديش تلقاوها. بالنسبه لهاد العمله راه زوينه، نتمنوا تستمروا فيها. وما ننساوش واحد الحاجه، نتمنوا تابوناو معنا في لاشين ديالنا باش يوصلوكم كاع الفيديوهات، وتبارطاجيو لي فيديو مع ديالنا في فيسبوك باش ان شاء الله نوصلوا على الاقل بعدا 1000 مشترك. نتمنوا تعاونونا. نتمنوا يعجبكم لي فيديو اللي كنديرو، نتمنوا يعجبكم الشروحات. الا كان عندكم اي اسئله ولا شي حاجه ما فهمتوهاش، نتمنى ديروا لنا التعليق تحت الفيديو ولا تهضروا معنا في الفيسبوك. غادي نجاوبكم ان شاء الله على جميع الاسئله اللي غادي تسولوها. كما قلت لكم من هنا لواحد في الشهر عاد غادي يطلق الواليت ديالها. كما كتشوفوا ها هي نوفمبر 1 غادي يطلق الواليت باش تبقى تسحب هاد العمله هادي، تدخل المنصه. هذيك الساعات غادي نديرو فيديو اخر ان شاء الله باش نقدروا نشرح لكم. نشوفوا الكونت تاع الصديق ديالي اللي دخلنا له $200 واش وصلاتو. كما كتشوفوا هو مازال ما وصلاتوش، بقاش بونيك شويه كيتعطل. بالنسبه للكونفيرماسيون تاع بونيك شويه كيتعطل، غادي نتسناو شويه. معليش كما كتشوفوا رانا شرحنا كلشي، شرحنا كي دير الاستثمار في هذه العمله، كي ديروا تشريوها. بالنسبه للسحب مازال السحب كما قلنا لكم راه كاينه بروموسيون، دابا بقات البروموسيون التاليه هي باقيه لها 4 ايام وتكمل تقريبا 4 ايام، راه 3 ايام و11 ساعه وغادي تكمل. استغلوا الفرصه واستثمروا في هذه العمله، واخا $50 واخا $100، كل واحد على حسب الجهد ديالو. حتى دابا غادي نقول لكم تهلاو في راسكم والله يعاونكم، واي حاجه احتاجيتوها نتمنى تكتبوا لنا تحت الفيديو باش كاين ان شاء الله نجاوبكم. وسمحوا لي بزاف لحقاش مرات كندير لي فيديو بزاف، لحقاش كما كتشوفوا ما كنبغيش نشرحوا اي حاجه، ما كنبغيش ندير اي حاجه في اليوتيوب الا ما كانتش شي حاجه مزيانه ومتاكد منها ما كنبغيش نديرها. حتى دابا غادي نقول لكم الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.